هذه تو ندوروا فيها، عملناها لهنا، من بعد نتبيعوا على هذه ندوروها الكل نخدموها كيك. هكا هذوما نعملوهم باش يتقطعناش خيط في صورة ماء، ديما الخويط يطلع باش ما تخبلناش. واحنا نتويو فيها الكل من الاول للاخر هي هكا. هذه تسمى مزدية. هذوما الخيوط هذوما 2400 خيط كل على حسب. هذه نعملوا فيها نتاع شهر باش هذيك لي شهر.